الياس تع جاي، تع جاي، اقعد. خذ. وبيشي ثاني بعد. شو هالشبرية؟ مش أي شبرية، وصيت لك عليها وصا. إلي يعني؟ إلك. إيه، إلي يعني؟ إلك. وليش مستقل بحالك؟ انت صرت رجال زلمة. أباي شبرية. وين رايح؟ عند الأولاد على الهربج. ضب الشبرية بالأول. مو أنت قلتي لي إنها إلي؟ إلك، بس مش هسه تحملها. ولا إمتى؟ أنا بضب لك الشبرية وبتشكها على بطنك يوم العرس، وشوف كيف كل الناس تلد عليك. وليش مش هالساعة؟ ولك اسمعني مثل ما بقول لك، بعدين لد علي. شو؟ بشغلة ثانية بعد إلك. إلي أنا؟ إلك، بعدين بقول لك عليها. ولا إمتى؟ مثل ما بقول لك. طب شو هي؟ خلها، خلها لوقتها. عجيب القهوة.